السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير دايما. أسأل الله لي ولكم السعادة في الدنيا والآخرة. النهاردة هنرسم مع بعض منظر جميل. ألوانه السائدة في البنيات، الألوان البنية من الألوان الرائعة المريحة الهادية. هنشوف بنعمل ألوان النباتات دي، بنرسمها باللون البني إزاي، وبنتحكم في البني ونطلعه بدرجته إزاي بشكل بسيط وسهل مع بعض إن شاء الله. نتابع الخطوات دي، مهمة، بتسهل علينا وبيكون الأمر يسير والنتائج رائعة بإذن الله تبارك وتعالى. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. لا علم لنا يا ربنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. شفت التدريجة؟ واخد بالك من اللون الفاتح وجنبه اللون الغامق؟ ده الطريق فيه جزئية في الظل وجزئية في النور. الإضاءة من على اليمين، الإضاءة النهاردة في المنظر اللي معانا من اليمين. كل الجداريات اللي هتكون اللي هي من الشمال، زي الجدارية اللي أنا شغال فيها دي، هتكون بالظل، والجدارية اليمين التانية الفاتحة دي هتكون باللون الفاتح الموف مع اللون الأصفر الحمصي. هتكون شكلها رائع بإذن الله تبارك وتعالى. تابع معايا وشوف الإنشاء. طبعا بنرسم الأشياء البعيدة الأول، بننتهي منها. الجبلين البعاد والجزئية بتاعت المية، جزء بسيط كده من البحر باين. طبعا هيكون هنا سور وبوابة صغيرة كده وأشجار ورا السور. فاللي احنا بنعمله ده اللي هيبان من العناصر القريبة. ده عنصر بعيد، وهنعمل عناصر قريبة إن شاء الله. العنصر البعيد، الجزئية اللي احنا شغالين فيها دي، هي اللي هتكون ظاهرة، يعني هي الأجزاء اللي هتبان. بدأنا نعمل في الشجر علشان بعد كده هنعمل في السور. تأمل الخطوات دي. أدا السور أهو، بنحدد مكانه بشكل سريع. وهنا برضو سور، بننتهز إن الفرشة فيها اللون البني، بنعمل كل العناصر اللي هتاخد اللون البني. حتى المجسمات اللي هتاخد اللون البني وضعناها مبدئيا. لون الأسقف اللون الطوبي البرتقالي. تلاحظ برضو إن الأجزاء اللي في وش الإضاءة بنفتحها شوية. شفت الجدارية اللي في الإضاءة فاتحة، فيها الضوء، فيها الحرارة، ضوء وحرارة. زي ما قلنا بيبدأ من الموف البنفسجي وانت رايح للكشميري، وبعد كده للبرتقالي، للأصفر الفاتح، للأبيض اللي هو أعلى ضوء. تدريج الضوء بالحرارة. دايما العناصر اللي بنحب نحط فيها أضواء وحرارة بندخل معاها الألوان دي، ألوان الحرارة، البرتقاليات والأصفرات. بنبدأ بالموف، والظلال بتبدأ بالرصاصي، وانت داخل واحدة واحدة على الأزرق.
الألوان دي بتظهر معاك الظل بشكل واقعي، ألوان الباردة. عملنا مجسم الباب اللي قدامنا، وحطينا جسر ظل بين الباب نفسه ومجسم الحائط. ودي الأشجار اللي بعد السور بننتهي منها علشان بعد كده نشتغل في السور براحتنا. وضعنا اللون الغامق وطلعنا منه باللون الفاتح الأغصان اللي احنا شايفينها دي واحدة واحدة. شوف الحلوق اللي حوالين كل شباك بنظهرها بمجرد ما بنعمل جسر ظل دائري، داير ما يدور كده حوالين كل فتحة، ونظلل من بعد التحديدة. خلاص بتظهر هذه الجزئية وكأنها مرتفعة. وتقنية مهمة جدا لازم نكون واخدين بالنا منها. احنا بنحط أضواء بفرشة، ولما نيجي نحط ظل اهو، الظل اللي أنا حطيته ده حطيته بفرشة، والفرشة دي فرشة تانية، فرشة ما فيهاش لون. يعني بنحط اللون بفرشة وبنوزع بفرشة تانية. مهمة جدا جدا للفنانين، لكل رسام. التقنية دي بتخليك تشتغل شغلك دقيق جدا. تحط ظلالك بفرشة وتوزع بفرشة تانية، وكذلك الأضواء. جسور ظل بين كل العناصر، وبفرشة تانية اللي بوزع بيها دي فرشة تانية، لأنك لو وزعت بنفس الفرشة اللي انت حطيت بيها اللون مش هتتحكم في الألوان. وأيضا لو انت نشفت الفرشة، نفس الفرشة اللي انت شغال بيها، ده هيكون أمر مرهق، لأن انت عايز تحط اللون تاني. فالفرشة فيها اللون، كده كده فيها اللون، ومعاك فرشة تانية بتوزع بيها. أو فرشة حطيت بيها اللون، وفرشة تانية بوزع بيها. أنا ببدل الفرش. فلازم تاخد بالك من الجزئية دي، لأنها هتفيدك جدا جدا جدا. ربنا يبارك فيكم. هكذا تحط بفرشة وتوزع بفرشة، ونفس الكلام في الأضواء. وكالعادة بنضع لون مبدئي ونبدأ نحط الملامح. إظهار الأماكن المضيئة والأماكن المظللة، إظهار قوالب الطوب. ودي كلها عناصر صغيرة كده في خلفية العناصر الكبيرة بننتهي منها. علشان بعد كده نشتغل في العناصر القريبة اللي هي العناصر المهمة يعني. ظلال البوابة على الأرض، وجسور الظل اللي بتحدث معانا التباين. طبعا بفكرك تاني، حطيت بفرشة وفرشة تانية بنعم بيها وبدمج بيها اللون. نبدأ نرسم الأعشاب القريبة باللون البني الجميل. وضعنا أصل كل مجموعة نباتات باللون البني، وبدأنا نطلع واحدة واحدة. شفت اللون الجملي ده، وبعد الجملي نفتح اللون شوية بالأبيض ونعمل الأطراف.
فتعطيك هذه التدريجة الرائعة. طبعا بسن الفرشة، فرشة بتكون بوضع رأسي مش عرضي، وبسن الفرشة كده وانت طالع للأعلى بتدي التأثيرات دي اللي هي تأثيرات النباتات باللون الأفتح فالأفتح، هكذا. أمر سهل وبسيط لو خدت بالك من الخطوات. نحط لون، وبفرشة تانية بنوزع اللون للظلال اللي تحت قبل ما نبدأ مجموعة النباتات الأقرب. النباتات لما اتحطت طبعا شوف بص على الطريق احنا كنا جاسمينه لون غامق ولون فاتح. اللون الغامق ده يعني ظل النباتات دي، الإضاءة من يمينك. طبعا الطريق ده لسه فيه شغل كتير بشكل رائع، ولكن نقترب بالكاميرا نشوف واحنا بنرسم النباتات البعيدة دي. والتدريج اللوني نفس الكلام، لون غامق وبنفتح ولسه هنفتح وهنحط له ظلال اهو باللون الرصاصي ورا، رصاصي موف. شجر الزينة بأضواءه وظلاله بدا وكأنه مجسم. والجزئية اللي على الشمال دي نفس الكلام، بنحط اللون الغامق، بنكرر المسألة تاني ونطلع بتدريجة اللون واحدة واحدة بسيف الفرشة كده وأيضا هذه الأشجار اللون الغامق وضعناه بالفاتح ليم مصدر الضوء، نظهر مجسمات الأشياء اللي احنا بنعملها بالضوء والظل. النباتات البنية رائعة، وخاصة عندما توضع بهذه التدريجات اللونية. لون غامق وبعد كده بالفاتح، خطوات واحدة ومكررة. بننتهي من النباتات دي علشان نعمل السور الصغير، يعني بقايا من السور. وجنب النباتات البنية اللي جفت دي بالألوان الأخضر نجيلة، أعشاب خفيفة. ولكن يعني هنرجع للنجيلة والأعشاب والنباتات والأوراق الجافة دي بعد ما نعمل البلاط اللي احنا بنعمله ده. هنقترب بالكاميرا ونشوف تفاصيله بشكل جميل. الأول بندي لون مبدئي بنحدد بيه البلاطات ومساحة كل بلاطة، والآخر بندي ملامح، هندي غامق وفاتح تاني. هذا الغامق اهوت بنحدد يعني كل بلاطة في أصل كل بلاطة بنحط اللون الغامق، جسر ظل بين البلاطة والبلاطة يحدث التباين. والآخر هنضع بالنباتات الجافة والأوراق اللي واقعة على الطريق. ولكن زي ما حطينا الظل ده هنحط فاتح، هنحط اللون الفاتح ضوء يعمل معانا تباين أكتر شوية. شفت الظل والضوء بان ازاي من هنا؟
الجزئية اللي في الإضاءة واخدة باللون الأصفر اللي هو واخد قليل من البرتقالي، إضاءة وحرارة. بعد ما انتهينا من البلاط نبدأ نحط بقى النباتات والأوراق الجافة، وخاصة جنب السور اللي هناك ده. طبعا السور ده لسه فيه ملامح هنعملها دلوقتي مع بعض. وضعنا جسر الظل بين السور والأرض، والرطوش خفيفة وكأنها النباتات الجافة. وملامح السور، الأشياء المرتفعة والمنخفضة، تحديد قوالب الطوب بلون مبدئي، وبنضع الظلال، وبعد كده أضواء. ظهر معانا أدي الأضواء أهي في المسطحات اللي فوق دي، وخاصة اللي هي باينة في الضوء يعني. محافظين على الظلال في المجسمات البعيدة عن مصدر الضوء. بنزود بنحط أعلى ظل في الأعماق. ما هو في ظلال وفي أعلى ظل وفي أضواء، بنحط ضوء ونحط أعلى ضوء. وده سر من أسرار الجمال، وسر من أسرار التباين الشديد في شغلك. خد بالك من الأمور دي. بنحط أعلى ضوء في الأماكن المضيئة، وبنزود الحرارة. شفت لسعة البنية دي؟ الحرارة. والخربشة اللي متطعمة باللون الأخضر الزيتي، بعض النباتات لسه خضرة. وهنا بنحط شجرة سريعة كده في الجنب ده. هننزل الجذع بتاعها لتحت شوية. حتى الشجرة واخدة الألوان البنية برضو، زي ما قلنا في البداية. اللون السائد في المنظر اللي معانا اللون البني، لون رائع مريح وجميل، وفيه من الوقار. الشجرة من تحت مدناها شوية، طبعا من تحت اللون الغامق في الظل في العمق يبقى ظل، وبعض الأضواء الخفيفة في الناحية التانية. ننهي بها رحلتنا النهاردة مع بعض. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا، ونكون يعني عرفنا جديد في عالم الرسم. كل الدعوات الطيبة للمتابعين والمتفاعلين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء، وعلى أمل لقاء بكم منظر جديد وأجواء جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.